يقول ولا تزعل إذا من خابت ظنونك مع الأحباب، تأكد إن من يستاهلك ما خيب ظنونك، ولا تزعل إذا شفت إنك لحالك بلا أصحاب، وحيد أفضل من مقابل وجيه ما يحبونك، ولا تزعل إذا من صرت واحد والبشر أحزاب، تقدم واترك العالم وراك ولا يهمونك، ولا تزعل إذا طحت وشمت في طيحتك أقراب، تبي تنجح وتلقاهم يبون رضاك ويجونك، ولا تزعل إذا قفلت في وجهك إذا من قفلت في وجهك الأبواب، لك الله يفتح أبواب كثيرة سكرت دونك، ولا تزعل إذا ما كان تملك في البنوك حساب، ترى رزقك كتبها الله قبل أهلك يسمونك، ولا تزعل على الرايح ولا المقفي ولا الغياب، مثل ما هم يخلونك تلقى ناس يشرونك، ولا تزعل إذا ضاق الوطن في عينك وترتاب، تلحف تربته واحضن سماه ولا يسومونك، ولا تزعل إذا من قيمة الإنسان بلا انساب، ترى قيمتك بإنسانيتك ما هي على لونك، ولا تزعل على اللي فات وتفكر وش اللي آت وش الدنيا، ولا تسوى تكدر خاطر عيونك. سلام عليكم وحفظنا. هذه على الجرح ذي.